ولذلك ادفعوا عن أنفسكم البلاء، إن الصدقة تطفئ غضب الرب وتقي مصرع السوء. أحبابي كم طلع ابنك وابني ومسرع، ولا مسرع يقول يا أبوي والله مسكت الفرامل بغيت أدخل تحت التريلا. ما هو بحولك يا ولدي، ولا هو بلأنك شاطر في السواقة الله يجزاك خير، لعل أما اندعت ولعل صدقة دفعت الله دفعت عنك.